السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. انا وهبه، اليوم جديد وفيديو جديد. اليوم الفيديو مغاير على الفيديوهات. كيف ما تتعرفوا كل شي الناس تتشكى من هاد المنزله ديال البرد، كل واحد كيفاش جاتو الكحه والصداع وبزاف د الحوايج. وكيف ما عودتكم في الفيديوهات ديالي دائما تندير الوصفات والوصفات اللي انا مجرباها وجابت نتيجه. اليوم كيف ما تتشوفوا انا ما بغيتش نبدا معكم الفيديو من الاول، حيت ما كاينش اللي ما تعرفش يصايب البلبوله ديال الشعير، البلبوله اللي تتكون موين. كيف ما تتشوفوا راني دايرها هنا. القياس ديالكم نتوما اللي بغيتوا القياس ديال وليداتكم. هنا انا درت واحد 3 ديال الريوسه ديال الثومه تكون غليظه، حكيتها مزيان بالحكاكه الرقيقه. وكيف ما تتشوفوا راني تنهز لكم بالمغرفه دايره هنا واحد 2 معالق ديال حب رشاد اللي هو منقي ومغسول. كذلك دايره الزعتر اللي هو حكاه غير في يديا، يعني ماشي دقيته، هانتوما كما تتشوفوا غير مسخناه وحكاه. كذلك دايره واحد تقريبا شي 10 ديال الحبات ديال الحلبه. وكذلك هذه كيف ما تتشوفوا هذه راه الباديانه، راه ما كاينش اللي ما تعرفش الباديانه، دايره منها 3 ديال الحبات. ها هي كيف ما تتشوفوا، نتمنى الصوره تكون واضحه لكم وكذلك الفيديو. ودرت واحد المعلقه ديال الكمون اللي هو الكمون البلدي كيف ما قلت لكم. عندنا الكمون البلدي، وكذلك عندي واحد شويه ديال الابزار وزيت الزيتون اللي هي ضروريه من زيت الزيتون، واحد 4 كاس صافي. وتتردوهم تيغلاو مزيان مزيان حتى تتختار. يعني دابا انا راه باقيه ما طابتش مزيان. منين تطيب بغيتو تخليوها بحال هكا على هذا الشكل خليوها، بغيتو تضيفوا عليها شويه ديال الحليب على ود الوليدات باش يشربوها لكم. انا راه معتمده عندي كل عشيه تنديرها، لان جاتني واحد النزله اللي هي قويه، وراكم عارفيني انا ازماتيك وتنداوي غير بالاعشاب، لان الدواء ديال الفارماسيان ولا داكشي ما تيقضيش فيا، خاصني ضروري ندير الاعشاب. كذلك عندي الوصفه الثانيه اللي هي راني اصلا منزلها في القناه، ولكن ما فيها باس قلت ندخلها في الفيديو باش كلكم تستافدوا وتعم الفائده. هنا كيف ما تتشوفوا اخوتي عندنا هنا الحامض. ما كاينش اللي ما تعرفش الحامض تناخذوا حامضه كبيره تنقطعوها على هذا الشكل هذا. كذلك تناخذوا الزنجبيل اللي هو سكينجبير خضر، تناخذوا منه واحد الطرف اللي هو يعني معين، يعني الطرف على حسب افراد الاسره. كيف ما تنقول لكم دائما تنقطعوا على هذا الشكل هذا طريفات. عندنا كذلك واحد العنصر اللي هو الكركم. هذا الكركم عواد اللي هو الخرقوم البلدي اللي تناخذوه من عند العطار وتنطحنوه وتنستعملوه في الطبخ ديالنا، في التجميل، في الوصفات، في اي حاجه. تناخذوا منه 2، يعني ها نتوما ها وحده ها هي 2. كذلك عندي هنايا الباديانه اللي هي معروفه، راني درتها في تنقلب على حبه تكون غليظه. ها نتوما كيف ما تشوفوا الباديانه حتى هي منها شي 4 ديال الحبات. وكذلك عندي القرنفل، ما كاينش اللي ما تعرفش القرنفل، راني دايره لداخل البنات. المهم حبات ديال القرنفل ما عرفت كاع فين دخلوا ليا، ها هما حبات ديال القرنفل، شي 6 ديال الحبات ديال القرنفل. سمحوا لي راني شاده بيد وكنصور لكم بيد، لان كيف ما قلت لكم هذيك الاله اللي تنحط عليها التليفون تنصور تهرست ليا، ولكن ماشي مشكل. كيف ما قلت لكم 6 ديال الحبات ديال القرنفل. وعندي هنا في هذا الاناء عندي هنا نصف لتر ديال الماء، انا دايره على حساب الدراري، كل واحد تنعطيه نصف كاس حتى تيبغي ينعس وتنعطيه تيشرب. هذا الماء غادي نضيفوه على هنا كيف ما تتشوفوا، وغادي نشعل عليهم البوطه كيف ما تتلاحظوا، وغادي نردهم يغلاو ان شاء الله. منين يبداو يغلاو مزيان غادي نوريكم الشكل ديالهم النهائي كيفاش تيجيو، فاش غادي نصفيهم في الكاس. وان شاء الله نتمنى الوصفه ديالت اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، راها افيكاس، راه هي اللي داواتني من الكحبه. هاد البلبوله هذه كيف ما قلت لكم غادي نديرها الماء لانها بدات تتقال
حيت باش ما عطيتوها الوقت ديال الطياب. وكيف ما تتشوفوا العافيه راه انا ناقصاها، راه ما دايراش العافيه مجهده، يعني ناقصه العافيه، يعني غادي نخليها بحال هكا حتى طيب. كيف ما قلت لكم اخوتي، يعني هاد الوصفه هذه غزاله غزاله، يعني ناجحه 100%. وانا جربتها وتبعتها 3 ايام كل ليله تناخذ زلافه تندفيها وتنشربها، وتنشرب كذلك هاد الحامض مع القرنفل، كذلك الزنجبيل، كذلك الكركم والباديانه. تندير نص كويس اولا تندير الليمون معصر، تنحك فيه الثومه وتنديرو فوق البوطه تيغلى، وتنصفيه. اللي ما تيبغيش دوك الحبيبات ديال الثوم لانهم منين تيغليو راه ما تيبقاوش يبانوا، تنغليهم وتنصفيهم وتنشربهم. الا ما بغيتوش نتوما تشربوهم هكاك. صدقوني يا البنات، صدقوني يا خوتي، راه غزاله غزاله. نشكر عليكم تنيا. وكيف ما عودتكم وكاع الناس تيجربوا الوصفات ديالي، ترحموا لي الوالدين، وهذا هو الهدف ديالنا من هذه القناه، باش تعم الفائده وناخذوا الرحمه ديال الوالدين. نتمنى لا فيديو ديالي يعجبكم، ونتمنىكم ما تنساونيش من البارطاج مع الاهل ديالكم والاصحاب والاصدقاء باش تعم الفائده. واللي عجبو الفيديو ما ينساش يدير لايك، واللي دخل معنا جديد مرحبا والف مرحبا. ما ينساش ما يضغط على زر الجرس ويفعله باش يتوصل دائما بالجديد. ومرحبا بكذلك الناس القدام، ونتلاقاو ان شاء الله منين يطيب ليا البلبوله ديالي وكذلك يغلى ليا المشروب. وان شاء الله غادي تشوفوه كيفاش غادي يجي وبالصحه والراحه. ونتمنى لكم الشفاء العاجل، وتهلاو ليا فراسكم ما تمشيو فين الى نهايه. كيف ما تتشوفوا حبيباتي الطبيله ديالتي تتجي على هذا الشكل. البلبوله ها هي طابت، تتجي بحال هكذا. زدت فيها واحد شويه ديال الحليب، الا ما بغيتوش تزيدوه ما تزيدوش، انا درت غير شويه على ود الوليدات. رافقتها كذلك بشويه ديال الشباكيه والتمر، وكذلك زيت الزيتون اللي بغى يديرها في الزليفات. المشروب ديالنا د الحامض والزنجبيل والكركم، كذلك الباديان والقرنفل، تيجي بحال هكا في الكويسات تتعطيوهم للوليدات. ان شاء الله هاد الوصفه غادي تجربوها وغادي تجيب لكم واحد النتيجه اللي زوينه وغادي تشافاو. وخصها تكون دائما معتمده عندكم، لان فيها بزاف ديال الاعشاب اللي هما صحيين. الثومه راه موجوده تبارك الله، الزعتر، الحلبه، يعني كل شيء وكل شيء صحي. الا ما نفعكمش ما غاديش يضركم. واللي عنده شي سؤال يخليه ليا في التعليق، اللي بغى شي وصفه مرحبا والف مرحبا. ان شاء الله راه غنبقى ندير لكم الوصفات ديال البرد، كاينين بزاف ديال الوصفات. والله يشافينا ويشافيكم ويشافي مرضى المسلمين. ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات جداد، في فيديوهات جداد. ما سخيتش بكم، الى الملتقى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.